سؤال من الكومنتات اللي على تيك توك، بدي عطر اذا دخلت على مجلس يفوح ويعبي المكان، واذا طلعت كمان يضل موجود مكاني، فشو بتنصحني؟ بنصحك انه بلاش، لان العطور اذواق، يمكن ما يعجب كل الناس اللي بالمجلس ويطلعوك. لكن اذا مصر رح اعطيك مش عطر، 15 عطر، اول 6 او 7 بتشتريهم على مسؤوليتك تماما، انا ما الي دخل. وركز انك تركزت على الفوحان مش على الجمالية. اول عطر وهو الاكثر فوحانا فيهم، وممكن انه ترجع المرة الجاية على المجلس اذا رجعوك وتضل الريحة موجودة، Black Beard من كالاج. لكن هذا العطر بالرغم من انه افتتاحيته ممكن تكون عشبيه citrusy، لكن ال dry down تبعه رح يعطي ريحه حلبة، ريحه حلبة قوية كثير وبتضلها مستمرة للابد. Patchouli Intense كمان ريحه عشبيه، لكن ريحه عشبيه خشنه خشبيه. برايي العطر جميل بالشتاء وبالاجواء الجدا باردة بنص رشه، لكن اذا بدك اياه يعبي المكان كتر شوي. Naomi Goodsir Nuit de Bacchae، هون الريحة عشبيه وخضراء قوية جدا جدا، ريحه كثير فواحه. العطر لما ترشه صعب جدا انه عطر ثاني يفوح قدامه. Terroni و Mégamaire من Orto Parisi جدا صعبه، لكن اذواق ممكن جدا يعجبوك. Amouage Silver Oud او Royal Tobacco، الاثنين تقريبا نفس الريحة، باضافة ريحه tobacco ب Royal Tobacco. ريحه عود مع خشب محروق وشوية فانيلا، لكن ريحه الخشب المحروق هون هي المسيطرة، والاداء نووي. Imperial Valley سعر مناسب جدا، ثبات وفوحان فوق الطبيعي، مش يعني مش مقبول، وبسعر كمان مناسب. في كثير ناس بتحبه، لكن اغلب الناس بتنزعج من ريحته. Red Tobacco من Mancera حلو، لكن فواح بشكل مبالغ فيه. بداله باخذ Carlisle، ريحه اجمل وانظف وانقى، وفوحان كمان لا يقل عن ال tobacco، باداء عالي جدا جدا، بس سعر ال double او اكثر. من عند Carlisle بلشنا ندخل بعطور حلوة. ثاني عطر كمان هلا من Amouage، Guidance 46. Guidance 46 ريحه بتميل اكثر انها تكون نسائي، جميلة جدا جدا، بتفوح بشكل مش طبيعي وراح تعبي المجلس كامل. Kalan عطر عنبري citrusy خشبي sweet، جميل. برايي الشخصي مش كل الناس بتحبه، لكن برايي جميل، فواح بشكل مش طبيعي. Akdeniz من ريحه الويسكي وال tobacco، ريحه sweet حلوة، مزعجة شوي، ممكن تكون اصطناعيه، لكن فواحه وبتعجب كثير ناس بالهواء بالجو. نفس ريحه Lancôme Oud Bouquet، شغف عود الذهبي من Swiss Arabian، ريحه sweet جميلة، بتميل كمان تكون نسائي، لكن تقدر تستخدمها، اداء مش معقول، سعر مناسب جدا. Maison Crivelli عود ماركويا و hibiscus مهاجات، هذا بيميل رجالي بيميل نسائي. انا كمال، واذا بتحبوا تسمعوا اكثر عن العطور اعملوا لي follow، اعملوا save لهذا الفيديو مشان تبقوا تجربوا هاي العطور، ما تشتروها بدون تجربه. تابعوني حتى تسمعوا اكثر عن العطور، واتركوا لي تحت بال comments شو في كمان عطور ثانية بتنصحونا نجربها بنفس الاداء او اقوى.